يعني ما لقيت مكان نحكي فيه غير المزرعة؟ اتركني. ما عاد شي يفرقنا من هي اللحظة، ما راح اسمح لحدا يبعدني عنك. سعيد انت شو هذا اللي عم تقوله؟ لك طول ما انت عم تكذب علي ما بصدقك، فهمت؟ سعيد مو شايف قد جرحتني باللي عملته؟ مو على اساس بتحبني وبتقول ايه وبموت عليكي، بس اللي بحب الثاني ما بيأذي هيك. بالاول جرحتني وهلا بانانيتك عم تموتني. حس بقى. من اليوم ما عاد كذب عليكي وعد، بس انت خليكي معي ولا تتركيني، وراح اثبت لك قديش بحبك. ولك انت ما بتحس غير بحالك، عالم الخيال براسك اطلع منه. انت في بحياتك مرة حامل وولد ورح تصير مسؤول عنه. كيف وبلا خجل بتعمل هيك؟ وحياتك هالقصة خلصت. هالولد هاد مانو ابني، وأنا كتير متأكد. ما رح صدق اللي عم تقوله. صدقيني لأنه ماني عم كذب. اسمعي، منال كانت أكبر غلطة بحياتي كلها، وأنا بعترف وندمان، بس خلص هذا كله من الماضي. ارفضي هذا الزواج واعطيني فرصة تانية. ما رح صدقك شو ما عملت، مستحيل ارجع اوثق فيك، عم تفهم؟ اتركني، بعد. سعيد شو عم تعمل؟ اتركني.